السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض الرز بلبن بطريقه مختلفه وبعض التريكات وبعض الاسرار لولو. تابعوني لاخر الفيديو عشان نشوف مع بعض التريكات واسرار لولو. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش باللايك والاشتراك. دلوقتي انا معايا مج من الرز. احنا هنحط كل كوبايه رز عليها كيلو لبن. انا حطيت كده حوالي كوباية من الرز، وغسلتها كويس ونقعتها لمدة ساعة. وبعد ما نقعتها شطفتها برضو من المية اللي كانت منقوعة فيها تماما، وصفتها. وابتديت بقى خدت الحلة بالرز ارفعهم على النار، وهاخد بقى النص معيار اللبن بتاعي هنزل بيه على الرز علشان اسلق الرز بتاعي. حابة اسلق الرز بتاعي في اللبن بيديني طبعا الطعم الجميل بتاع الرز الجاهز، وبيديني التسبيدة اللي احنا بنلاقيها في الرز برضو بتاع المحلات. وبرضو التركية والاسرار اللي هي بتاعه الرز اللي هقول لكم عليها النهارده دي بتديني القوام والطبقة اللي بنشوفها على وش الرز الجاهز، اللي هي كأنها طبقة قشطة كده اللي كلنا بنحبها في الرز باللبن الجاهز بتاع بره. بس كده كان الرز بتاعي استوى وبقى تمام. اول ما استوى بقى على القوام اللي انا حباه، جبت حوالي 3 معالق من النشا، دوبتهم برضو في حوالي 3 معالق من اللبن ودوبهم تماما. وهبتدي بقى اخدهم وهنزل بيهم على على الرز بتاعي. وطبعا الرز انا عايزاها تستوي وتتهري معايا علشان ما تبقاش ناشفه معايا في الرز، عايزاها تستوي وتبقى تمام. بعد ما استوت في نص كميه اللبن نزلت عليها بباقي معيار اللبن، ودوبت 3 معالق النشا، ونزلت بقى دوبتهم برضو في لبن ونزلت بيهم على الحله. بعد ما نزلت بيهم وخلاص قلبتهم، اهم حاجه وانا بنزل بالنشا لازم تبقى ايدي في الرز عشان النشا ما تعملش تكتلات. بعد ما نزلت النشا نزلت باتنين باكت من الفانيليا، والسر معايا هو معلقتين من من الكريم شانتيه. الكريم الشانتيه هو اللي بيعمل لي الوش اللي احنا بنشوفه في الرز الجاهز اللي كنا بنحبه، وبيديني القوام الكريمي والتسبيده اللي بتبقى دايبه في البق ديت بتاعت الرز الجاهز. وطبعا كلنا العادي بنضيف السكر اثناء تسوية الرز. لا، احنا مش هنحط السكر الا بعد ما الرز بتاعي استوى تماما وقوامه تقل القوام اللي انا عايزاه، وطفيت عليه وبقى تمام. ابتدي انزل بمعيار السكر بتاعي حسب ايه ما انتي بتحبي السكر يعني قد ايه. بس كده كان الرز بتاعي برد وهدي. ابتدي صبيته كده في بعض الطواجن وصبيته في البولات، وهسيبه بقى يهدى. حابه بقى ادخله الفرن. عشان ادخله الفرن واديله الوش المكرمل ده، هجيب بقى كده كل طاجن وهرش انزل عليه برشه بسيطه كده من السكر، وهاخده ادخله في الفرن على الشوايه لمدة 10 دقايق علشان يديني الايه الوش المكرمل بتاع الرز الجاهز. بس كده كان دخلت بقى الرز بتاعي الفرن لمدة 10 دقايق على الشواية. وبس كده لما الرز بتاعي بقى خرج زي ما انتوا شايفينه بالشكل الجميل ده والقوام التحفة والطعم اجمل. وده كان الفيديو بتاعي النهاردة، ويا رب الفيديو يكون عجبكم.